مؤسسة قمم الأندلس لخدمة القرآن الكريم وأهله. عندما يتعلق قلب المرء بالقرآن تطمئن نفسه وتسكن حواسه، وليس بين كبير وصغير يتلو إلا الخشوع. ولم يكن هذا الطفل الذي لم يتجاوز 12 من عمره بقادر على تمالك نفسه والسيطرة على مشاعر قلبه، فأجهش بالبكاء عند التلاوة، فبكى وأبكى. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى، ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى، إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى. فأوحى إلى عبده ما أوحى، ما كذب الفؤاد ما رأى. أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى. ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى، عندها جنة المأوى، إذ يغشى السدرة ما يغشى، ما زاغ البصر وما طغى، لقد رأى من آيات ربه الكبرى. طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله، فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه حقا، فكن بصفاتهم متخلقا. إن في هذا رسالة إلى كل من هجر القرآن واطمأن إلى الحياة الدنيا، رسالة مفادها أن يا أخ الإيمان تدارك نفسك، واجعل القرآن رفيقك وسبيلك إلى رحمة الله والفوز بالدنيا والآخرة. فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله، أولئك في ضلال مبين. مؤسسة قمم الأندلس لخدمة القرآن الكريم.